هسا اول سؤال، عادي لو طلعت على اليوتيوب؟ عادي. في شيء مشكلة؟ تستحي؟ بستحي. cut، خلاص ما بدناش نشتغل. طيب. بحب بحب بحب. يا لطيف يا لطيف يا الله. اليوم موجودين كليتنا، كلية تكنولوجيا معلومات وعلوم الحاسوب جامعة اليرموك، راح نصور خدعة مع شباب الدفعة. Stay tuned شو اللي راح نعمله فيهم. بلش اسحب كرت. تمام؟ فرجيك اياه ولا لا؟ لا، فرجي الكاميرا بس. تمام؟ تمام. Okay، حطه اي مكان بدك اياه. اي مكان بدي اياه. اي مكان. تمام، بدك تثبت على هذا الكرت. تمام. تمام، okay. شوف، حقص قصة ثنتين، تمام؟ حقسم الشدة بعد ما خربطها لأربع مجموعات. مجموعة، ثنتين، ثلاث، اختار أي مجموعة. أي مجموعة عادي. اي مجموعة؟ هاي؟ أكيد؟ يعني هذول ما بدك إياهم. لا. Okay، امسكهم في إيدك. شفت المجموعة اللي أنت اخترتها؟ تمام. كتبت أول كرت. يا لطيف. تعال اعمل لي، اعمل لي واحدة، اعمل لي واحدة. طالعة طالعة. اسمع شوف، بدي اياك تسحب كرت، تمام؟ بس ولا تفرجيه ولا لاي بني ادم، ولا اي بني ادم يشوفه، حتى الكاميرا. حتى الكاميرا. Okay، احكي لي وقف. وقف. هون. Okay، اسحب ولا تشوفه. تمام؟ Okay، سكر عليه هون. تمام. في شاب معانا mentalist بيقدر يقرا عقله. حلو؟ حيعرف الكرت. شو رايك في الموضوع؟ شاب مين؟ شيء متوحد هون، تفضل. ايش كرت الشاب؟ الشيخ البستاني. يا لطيف. شوف، بدي اياك تحكي لي stop اي مكان. Stop. هون. Okay، بدي اياك تحفظ رقم الكرت. تمام. تمام، 100 100. Okay، فرجي الكاميرا. تمام. Okay، بدك تثبت عليه. تمام. تمام. Okay، شوف، حمسك الكرت. تمام، احكي لي stop اي مكان. Stop. هون. Okay، بدك تحفظ الكرت. تمام، ثبتوا عليه 100%. حاب حدا مش مرتاح له؟ طيب شوف، هذا كرتكو صح؟ امسك. اول شيء افتحي لي على تليفونك على الكاميرا. Okay، طيب. حصور كرت. تمام، سكر التليفون بس اخليه هون. تمام، okay. تمام، نشوفه احنا يعني. هسه راح تشوفيه. تمام، okay. شوفي، بدي اياك تحكي لي stop اي مكان بدك اياه. Stop. هون. Okay، بدك تحفظي هذا الكرت. تمام، فرجي الكاميرا. Okay، شوفي، حمسك الكرت. امسكي. تمام تمام، امسك تليفونك معك؟ معي. اعطيني اياه. تمام، هسا الكرت مقسوم معك صح؟ تمام. هسا مستحيل اقسم قسمتين نفس الاشي صح؟ Okay، بدي امسك القسمة الاولى احطها هون. شوف، لا يا عم طمطم، ايش؟ شوف قيسها على نفس على نفس الكرت. يا جماعة طمطم، يا جماعة طمطم. كده. شكرا لكم شباب، يعطيكم العافية. امسك. شوف، شنطتك وين؟ طلعها طلعها. شوف، حمسك القطعة احطها هون مرة ثانية. فاضي فعليا. افتح الشنطة. طول القطعة اللي جوا. في سحاب. ثاني. لا لا لا، هون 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 حبيبي، هون. بس هون؟ okay والله. قيسه. قوية. هاي قوية. لا قوية. قوية، هاي ليش قوية؟ okay اهو. طب هات ممزوع صف. طيب يا اخي. okay بلاش بلاش شد. حمسك القطعة احطها هون، تمام؟ اول ما امسك التليفون، بس لو اعمل زي هيك القطعة مش بايدي اصلا. تمام؟ تمام. وين راح احط؟ وين احط؟ شوفي تحت تليفونك هاي القطعة، قيسيها على نفس المقاس. صح. شوفي الصورة، حتلاقي الكرت كامل قبل ما يتصور. ايوه. طيب خدعة ثانية. okay اختاري اي كرت بدك اياه. تمام؟ تمام. 100 100. okay هات الكرت، نحكي نحطه، نحكي هون، نخلص ورق على السريع. okay سؤال سريع، هات كرتك؟ لا. لا. طيب اختار رقم في راسك من 1 ل 5. تمام، شو الرقم؟ احكي. 3. حلو، شوفي 1 2 3 مباشر راح يطلع كرتك لفوق. تمام؟ اذا مسكت كرتك وحطيته في نص الورق، تمام، سكرت عليه، بس شيء طبيعي هذا مش كرتك. تمام، بس اذا رجعوا لفوق بس بعمل 1 2 3 مباشرة كرتك رح يطلع. تمام، هسا لو انا طعشت الكرت عشان اعرف فعليا وين راح يروح، تمام، ومسكته حطيته هون، هاي الكرت المطعوج، وسكرت عليه. okay ركزي منيح، 1 2 هوب، هلا طلع. طيب بدي اياك تركزي اخر مرة. okay هذا كرتك صح؟ okay بدي امسكه واحطه هون، ادفشيه لجوا. هي بتمه. عن جد عاد حبيت اشي جد كثير حلو. شكرا، يعطيكم الف عافية. الله يعافيك.